السلام عليكم ورحمة الله اصدقاء القناه، مرحبا بكم في فيديو جديد. المهم اليوم راني داير مع واحد المتتبع، راني داير معاه اليوم في الهديم باش بغى يتقدى شي سلعه، يلاه بغى يبدا ان شاء الله حتى هو، الله ييسر له. المهم خليكم راني كنتسناه. المهم حيت يجي راه غادي نمشي نتلاقى، دابا راه كنتسنى غير يوصل، راه جاي في الطوبيس. المهم حتى نتلاقى به ونوريكم داكشي اللي غادي يتقدى ان شاء الله. المهم الله ييسر للجميع، دعيو معنا كاملين. وانا غادي نتلاقى مع السيد، هو راه يلاه جا في الطوبيس. المهم خليكم معايا. السلام عليكم ورحمة الله اصدقاء القناه. السيد اللي قلت لكم غادي يجي يتلاقاني باش ان شاء الله نشريو له السلعة اللي بغا، ها هو دار معنا. مرحبا بك اخويا. الله يكبر بك. يسهل عليك. ها هو اول مرة غادي يبدا ان شاء الله، حتى حنا راه كنا بحال بحال، حنا غادي نوريو داكشي اللي عرفنا، اللي قسم الله نوريوه له. المهم خليكم معنا، حنا غادي نمشيو للمحلات ونتساراو ونشوفوا الاثمنه وداكشي اللي كاين ان شاء الله. راه غادي نتقداو له سلعه زوينة ماكينة الحسان. حنا نشوفوا هذوك الماكلة الشريف، الماكن ديال الحسانه ديال دوركو كاينين، دوركو ها ما كايناش دوركو. الصابون اي هذيك القصة ديال الظفار شحال هما هادو؟ 600 800. بحال قلتي 50 ريال ياك؟ شوف اخوان، اسمحوا لي قطعتكم في هذه اللقطة هذه. هذا السيد هذا اللي راني سولته في هذه اللقطة هذه كيهضر، كاينين شي ناس الله يهديهم عندهم شي محلات ما عرفتش كيحسبوا راسهم ما عرفت شنو عندهم كاع، كيهضر معاك وهو مجندر بحال ما باغيش يبيع بحال. المهم لقيتو بحال هذا النوع هذا ما تقداوش عنده، حاولوا ما امكن باش انكم ما تقداوش عنده، راه ما صالح للشراء لا للبيع لا حتى حاجة. المهم خليكم معاكم على دكتور نفيسات. لا مقصر. راه واعرين هادو كيتمشاو. انا شفت هادو عاوتاني وحدين اخرين. دوك البلا شفت هذا. هو السلعة باش تمشى. هاد السكوتش هذا غلاد، قال لك هذا قال لك حيت فيه ثلاثة هاد السكوتش اخويا بحال هذا فيه عامر شوية، هذا اللي فيه هاد الماركة ماشي ضروري تلقى فيه داك الزواق لداخل. بغينا هذاك ديال 3 دراهم ونص. لا لا معليش. هذوك الماكن ديال الحسنة اللي كيركب فيهم الزيزوار كاينين. بحال هادو خويا كاينين شي تاع السنان كاين. مشاو داك انت يتمشاو راه عندي عاد خديتهم تاعي. هذوك المقابض ديال النشار كاينين بحال هادوك ماشي العاديين الاخرين. هادوك راهم هما جوج ونص. لا ما كاينينش. داك السيراج ديال النحلة كاين. كاين. شحال داير؟ شحال داير؟ لا والو فريق. هذاك راه عندي اعتراض ضاع عليه النص منو ضاع عليا. كضرب فيه الشمس. ولا كيتباع ب 140. كضرب فيه الشمس هذاك كيشحت كيولي كيتفرتت غير بواحد. الحجار هادو ما نديهمش. نديهم. خليهم حتى هما باش نشوف هذا. هاد الحجر هادو ديال الساعة شحال دايرين هما؟ 480 درهم. 24. واخا مزيانة درهم مزيانة. نديو غلاط نديو الرقاق ماشي غلاط. صافي. هادوك ديال ال télécommande كاينين؟ كاين. هاد الصابونيه ديال اللوف شحال هي؟ 8 4 دراهم. شحال نديو؟ 10 تما. المهم اللي دير عينك انت مثلا. المهم هي راه كتمشى شي ما تخافش من الناس تقول ما تباعش ولا. شحال داير داك السكوتش؟ شحال هذا؟ 160 درهم. 2 4 6 8. درت هاد قال لك ما شحال تيديروا فيهم حبه؟ لا بيعو انت بالحبه. تبيعو بالحبه؟ ديرو بالحبه باش يخرجك. شحال نديو شي جوج من هادو؟ بيعو تبقى تبيعو بجوج دراهم. ياك. بيعو بجوج دراهم حيت دابا انت هو حاسب لك درهم. هي 8 دراهم، انت تبيعو بجوج دراهم تدي 8 دراهم ديال الربح. شنو زدي منه شوية ولا بلاش؟ شوف انت اللي واش الستيك هذا كيتور كاين. مشطاط. كيتور. شوفوا انت. ومشاطي السي محمد ديال الربعه اخويا. الروينه في البلباله. ها؟ غير صافي خليك صافي بلاش لا ما نبرزطك صافي. انت شوف جمع معنا هاد السلعة هادي. صافي هي اللي خصها. حيت بغينا نديو سميتو ولكن بطنا الروينه. ما عليك. غدا تقريبا ملي كيجي التيلو على كترون. ما عليك، صافي انت جمع لنا خويا. لا بغا الصغير اللي قلت لك في هادو. هذا شحال عطية بعدا الصغير في هادو، عطية الصغير في هادو. ولكن ما كنتش. شوف سول. المهم انت جبدو بعدا الصغار، هادو يقول لك 4 دراهم، عطية الصغار ديرو. المهم الاخوان، حنا جينا دابا عند السيد اللي كيبيع السلعة ديال ال droguerie. حنا غادي ناخذوا السيد، غادي ناخذ له المقصه وناخذ له داك tournevis testeur. الصراحة المهم هادشي اللي باقي ناقصو. حنا المهم غادي ناخذ داكشي وغادي نقول لكم الاثمنه ديال السلعة كاملة اللي خدينا. المهم كيف ما قلت لكم رانا تقدينا السلعة ديال السيد، ها هو راه معايا هنا، راه كنتسناو غير الطوبيس باش يجي باش يمشي بحالاتو، والله يسهل عليه. المهم غادي يمشي للدار وغادي يصور ديك السلعة اللي تقديت له، وديك الساعات غادي نقول لكم الاثمنه ديال كل حاجة تقدينا، حيت اليوم كان شي شوية عامر هنايا باش انني نصور لكم. كاين ناس صحاب المحلات جايبين سلعه كثيرة وما عندهمش كي غادي يديروا باش انهم يخليونا نحسبوا داكشي ولا هذا. المهم راه جمعنا السلعة ديالتنا، خلصناهم، جينا بحالاتنا. المهم كما قلت لكم غادي يمشي هو للدار، غادي يحط السلعة ديالته وغادي يوريني داكشي كامل اللي تقدينا، وانا غادي نتقاسم معكم الاثمنه ديال داكشي كل حاجة اللي تقدينا، نقول لكم الاثمنه شحال باش شريناهم. المهم الله يسهل عليه. المهم خليكم تمشيو للدار ونكملوا الهضرة.